كثير من الناس يعتقدون أن المشكلة في الدواء نفسه، لكن أحياناً المشكلة الحقيقية تكون فيما نشربه أو نأكله معه. فنجان قهوة صباحي، أو كوب حليب، أو عصير طبيعي، أو حتى سلطة صحية. قد تبدو أشياء بسيطة، لكنها أحياناً تقلل مفعول الدواء أو ترفع تركيزه بشكل خطير داخل الجسم. والأخطر أن بعض الأشخاص يظنون أن الدواء لا ينفع معهم، بينما السبب الحقيقي هو طريقة تناوله مع أطعمة ومشروبات معينة. في هذا الفيديو سنتحدث عن أشهر الأطعمة والمشروبات التي تدمر فعالية الأدوية، ولماذا تحدث هذه التفاعلات داخل الجسم، وما الأخطاء اليومية التي يقع فيها كثير من الناس دون أن ينتبهوا. ولكن انتبه، مشاهدة جزء فقط من هذا الفيديو قد يعطيك فهماً ناقصاً للمعلومات. تابع معي للنهاية. دعني أخبرك الآن لماذا يتأثر الدواء بالطعام والشراب. عندما نبتلع حبة الدواء، فالأمر لا ينتهي داخل المعدة مباشرة كما يعتقد كثير من الناس. فالدواء يمر بعدة مراحل داخل الجسم حتى يصل إلى الدم ويبدأ مفعوله الحقيقي. في البداية يذوب داخل المعدة، ثم ينتقل إلى الأمعاء حيث يتم امتصاص جزء كبير منه، وبعد ذلك يمر عبر الكبد قبل أن يصل إلى الدورة الدموية. والمشكلة أن بعض الأطعمة والمشروبات تتدخل في هذه الرحلة الدقيقة، فبعضها يغير حموضة المعدة، وبعضها يبطئ امتصاص الدواء أو يسرعه بشكل غير طبيعي، بينما ترتبط أطعمة أخرى بمكونات الدواء نفسها فتمنع الجسم من الاستفادة منه. ولهذا فقد يحدث واحد من أمرين خطيرين: إما أن يصبح الدواء أضعف من المطلوب فلا يعطي النتيجة العلاجية الصحيحة، أو يرتفع تركيزه أكثر من اللازم داخل الجسم فتزداد الآثار الجانبية والمضاعفات. على سبيل المثال، هناك أشخاص يتناولون علاج فقر الدم بانتظام، لكنهم يشربون القهوة أو الشاي مباشرة بعده، فيضعف امتصاص الحديد دون أن ينتبهوا. وهناك من يتناول بعض أدوية القلب مع عصير معين، فيرتفع تركيز الدواء بشكل قد يكون خطيراً. لهذا السبب، ينصح الأطباء دائماً بعدم تناول أي دواء عشوائياً مع الطعام أو المشروبات، لأن التوقيت وطريقة التناول قد تكون أحياناً بنفس أهمية الدواء نفسه. كثير من الناس يتناولون الدواء مع القهوة أو الشاي دون معرفة أن ذلك قد يقلل فعاليته. فهذه المشروبات تحتوي على مواد تعرف بالتانينات، التي قد ترتبط ببعض الأدوية وتمنع امتصاصها بشكل جيد داخل الجسم. ومن أشهر الأمثلة على هذه الأدوية حبوب الحديد، فقد يشرب الشخص القهوة بعد الدواء مباشرة ثم يتساءل: لماذا لا يتحسن فقر الدم رغم الالتزام بالعلاج؟ كما أن الكافيين يزيد الخفقان والتوتر مع بعض الأدوية المنبهة أو بعض علاجات الربو وأدوية القلق. لذلك يفضل ترك فاصل ساعة إلى ساعتين بين الدواء والقهوة أو الشاي، خاصة مع الحديد وبعض الأدوية الحساسة للامتصاص. اكتب لي بالتعليقات 1 أو 2: هل سبق أن تناولت دواءك مع القهوة أو الشاي يومياً دون أن تتوقع أن ذلك قد يضعف مفعوله؟ 1: نعم. 2: تعني لا. كما يعتقد كثير من الناس أن تناول المضاد الحيوي مع الحليب أفضل للمعدة، لكن بعض أنواع المضادات الحيوية تتأثر بشكل واضح بمنتجات الألبان. فالكالسيوم الموجود في الحليب والزبادي والجبن يرتبط بالدواء داخل المعدة، مما يقلل امتصاصه ويضعف تأثيره على البكتيريا، وهذا قد يؤدي إلى بطء الشفاء أو عودة الالتهاب مرة أخرى. ومن أكثر المضادات تأثراً بعض أدوية التتراسيكلين والكينولون، كما قد يحدث التأثير نفسه مع مكملات الكالسيوم والمغنيسيوم والحديد. لذلك يفضل ترك فاصل زمني بين المضاد الحيوي ومنتجات الألبان للحصول على أفضل فعالية للعلاج.
ويستخدم كثير من الناس مكملات الحديد والمغنيسيوم والكالسيوم يومياً، لكن هذه المعادن تؤثر على امتصاص بعض الأدوية داخل الجسم. فعندما ترتبط بالدواء داخل المعدة أو الأمعاء، تقل كمية الدواء التي يمتصها الجسم، فيصبح تأثير العلاج أضعف من المطلوب. ومن أكثر الأدوية التي تتأثر بعض المضادات الحيوية، وأدوية الغدة الدرقية، وعلاجات هشاشة العظام. لذلك، يشعر بعض المرضى أن الدواء لا يعمل بالشكل المطلوب رغم الالتزام به، ولهذا ينصح غالباً بترك فاصل زمني بين المكملات المعدنية والأدوية للحصول على أفضل فعالية علاجية. أما بالنسبة لعصير الجريب فروت، فقد يبدو صحياً، لكنه من أكثر المشروبات التي تتداخل مع بعض الأدوية، فهو يؤثر على إنزيمات الكبد المسؤولة عن تكسير الأدوية، مما يؤدي إلى ارتفاع مستوى الدواء داخل الدم بشكل خطير. وهذا يعني أن الجرعة الطبيعية قد تتحول إلى جرعة تسبب آثاراً جانبية قوية، مثل الدوخة واضطراب ضربات القلب وآلام العضلات. ومن أشهر الأدوية التي قد تتأثر بعض أدوية الكوليسترول والضغط والقلب والمناعة. لذلك ينصح الأطباء بتجنب الجريب فروت تماماً مع بعض العلاجات، لأن تأثيره قد يستمر لساعات طويلة داخل الجسم. أما الخضروات الورقية مثل السبانخ والجرجير والخس، فهي تعد من أكثر الأطعمة الصحية، لكنها قد تؤثر على بعض أدوية سيولة الدم بسبب احتوائها على كميات عالية من فيتامين K، وهذا الفيتامين يساعد الجسم على التجلط أو تخثر الدم. لذلك، يقلل من فعالية الأدوية المخصصة لمنع تكون الجلطات. والمشكلة لا تكون عادة في تناول هذه الخضروات بحد ذاته، بل في التغير المفاجئ والكبير في كميتها اليومية، فيؤدي ذلك إلى اضطراب تأثير الدواء داخل الجسم. لذلك، ينصح الأطباء بالحفاظ على كمية ثابتة نسبياً من هذه الأطعمة، وعدم تغيير النظام الغذائي بشكل مفاجئ أثناء العلاج. وبالنسبة لبعض مضادات الاكتئاب، فهي تتفاعل مع أطعمة تحتوي على مادة التيرامين، وهي مادة موجودة في الأطعمة المخمرة والمعتقة. فعندما ترتفع كمية التيرامين في الجسم أثناء استخدام هذه الأدوية، يحدث ارتفاع مفاجئ في ضغط الدم، وأعراض مزعجة مثل الصداع الشديد وتسارع ضربات القلب. ومن أشهر هذه الأطعمة الأجبان المعتقة واللحوم المدخنة والمخللات وبعض الأطعمة المخمرة. لذلك، ينصح المرضى الذين يستخدمون هذه الأدوية بتجنب هذه الأصناف أو تقليلها بشكل كبير. والهدف ليس الحرمان، بل منع تداخل قد يسبب آثاراً جانبية غير متوقعة وخطيرة أحياناً على الجهاز العصبي والدورة الدموية. والمشروبات الغازية قد تبدو غير مؤثرة، لكنها يمكن أن تغير طريقة عمل بعض الأدوية داخل الجسم، فهي تحتوي على أحماض ومواد سكرية وغاز ثاني أكسيد الكربون، وهذه المكونات تغير درجة حموضة المعدة مؤقتاً، مما يؤثر على ذوبان الدواء وامتصاصه. وفي بعض الحالات قد يذوب الدواء بسرعة أكبر من اللازم أو ببطء شديد، مما يقلل من فعاليته أو يزيد من آثاره الجانبية. كما أن الغازات تسبب انتفاخاً يغير من راحة المعدة أثناء العلاج. لذلك، ينصح دائماً بتناول الأدوية مع الماء فقط لضمان امتصاص آمن وفعال. الماء هو المشروب الأكثر أماناً عند تناول الأدوية، لأنه لا يحتوي على مواد تتفاعل مع الدواء أو تغير امتصاصه داخل الجسم، فهو يساعد على إذابة الحبة ونقلها إلى المعدة بسهولة، ثم يسمح بامتصاصها بشكل طبيعي في الأمعاء دون أي عوائق. وعلى عكس القهوة أو الشاي أو العصائر، لا يغير الماء حموضة المعدة، ولا يؤثر على إنزيمات الكبد أو مكونات الدواء. لذلك، يعتبر الخيار المثالي لضمان وصول الجرعة كاملة إلى الدم.
ولهذا ينصح الأطباء دائماً بأن يكون الماء هو المشروب الأساسي مع أي علاج دوائي. ولكن كثيراً من الناس يفعلون عادات بسيطة لكنها تقلل فعالية الأدوية بشكل واضح، فجمع جميع الأدوية والمكملات في وقت واحد قد يؤدي إلى ضعف الامتصاص أو تقليل التأثير العلاجي. وأحياناً يتم تغيير النظام الغذائي فجأة أثناء العلاج دون استشارة طبية، مما يربك عمل الدواء داخل الجسم. وتجنب هذه الأخطاء البسيطة قد يفرق كثيراً في نجاح العلاج وفعاليته. فكرة الموضوع بسيطة، لكن تأثيرها مهم جداً. الدواء لا يعمل وحده داخل الجسم، بل يتأثر بكل ما نتناوله معه من طعام أو شراب. وقد يظن البعض أن فشل العلاج سببه الدواء نفسه، بينما في الحقيقة يكون السبب طريقة الاستخدام الخاطئة أو التداخل مع مشروبات وأطعمة معينة. لذلك، فهم هذه التفاصيل يساعد على تحسين فعالية العلاج بشكل كبير، ويقلل من الأعراض الجانبية أو ضعف الاستجابة. وفي النهاية، الالتزام بتعليمات الطبيب وشرب الدواء مع الماء فقط وترك فواصل زمنية مناسبة قد يكون هو الفرق الحقيقي بين علاج فعال وعلاج بلا نتيجة واضحة. فكم مرة تناولت دواءك مع القهوة أو الحليب دون أن تفكر أن ذلك قد يغير تأثيره بالكامل؟ وهل هناك أطعمة أو مشروبات كنت تظن أنها آمنة مع الأدوية ثم اكتشفت العكس؟ شاركنا رأيك بالتعليقات، فقد يستفيد غيرك من تجاربك. وإذا أعجبك هذا الموضوع واستفدت منه، ادعم الفيديو بلايك وشاركه مع من تحب أن يستفيد من هذه المعلومة، ولا تنسى الاشتراك بالقناة. وإلى لقاء جديد بفيديو آخر. دمتم في أمان الله. تنويه: هذا الفيديو لأغراض التوعية الصحية فقط، ولا يغني عن استشارة الطبيب المختص للتشخيص باستقلالية.